في لفظة يقولون فيقولون لمن تبايعون، إذن فيها مشورة، فيها مجلس شوروي هذا. فيقولون لمن تبايعون، فيجمع أمرهم على أن يبايعوا رجلا منهم. إذن فيما بينهم مشورة يتدارسون فيها الصفات الزمانية والمكانية والشخصية، ثم يبدأون يطبقون على شخصيات، فيأتون على شخصية منطبقة عليها الصفات يجتمعون عليها. وهذا فيه رد على من يقولون على أن المهدي عليه السلام يخرج فجأة بدون ما الناس يدرون عنه وبدون أي ترتيب مسبق، ويكون الناس يطوفوا في البيت كذا على طول يحدث في حسهم على أنهم بحثوا عن المهدي، يسألوا واحد ايش اسمه، قال محمد بن عبد الله، قال تعالوا علي خلينا نجيب معي يخرجون. وهذه عشوائية وغير صحيح هذا الكلام، بل الأحاديث أشارت إلى أنه هناك بيعة فيما بينهم يتبايعون على العمل قبل البيعة للمهدي. يقول في حديث عبد الله بن مسعود: إذا تقطعت الطرق والتجارات، شوف إذا شرطية، يعني إذا حصل هذا الأمر، لما تشوف السيارات سراء ماسكة والناس ما هم قادرين يذهبون لأعمالهم وتجاراتهم قد تقطعت وأمورهم قد انتثرت، قال في ذلك الوقت قال خرج 7 علماء من أفق شتى، يعني من عدة دول من آفاق شتى، يبايع لكل واحد منهم 313 رجل، يبايع لكل واحد، يعني كل واحد معه 300 يبايع. إذن هناك بيعة قبل البيعة الكبرى، يبايع لكل واحد منهم 313 رجلا. قال فيأتون بيت الله فيقول بعضهم لبعض: ما الذي أتى بكم؟ يعني وراء ايش أتيتم؟ قالوا أتينا. إذن هنا في عمدا هم آتين مرتبين على هذا، بينهم بيعات وبينهم ترتيب عملي. قالوا أتينا في طلب هذا الرجل الذي تهدأ على يديه هذه الفتن، قد عرفناه باسمه واسم أبيه وأمه وحليته. قد عرفناه، قد تأكيدية، قد عرفناه باسمه واسم أبيه وأمه وحليته، الذي يدل عليه أن العمل أولا مرتب، وأن مجيئهم إلى مكة يأتون عمدا من أجل هذا العمل، ويتفقون هناك ويبدأون يرتبون أمورهم، معهم علم شرعي. ولهذا قال إذا تقطعت الطرق والتجارات، يعني ما يمشوش عشوائيين، لما يرون أن الأمور خلاص مقطعة وأن الأحاديث تدل أن هذا وقت زمن المهدي، ذاك الوقت اتجهوا. لو رأينا مثلا حركة جهيمان سابقا يوم ما خرجت قبل 36 سنة، ما كان يوجد في تلك الفترة ثورات ولا يوجد قتل ولا تقطع طرق ولا الناس آمنين وحجهم هادئين ولا شيء، وهؤلاء خرجوا على طول قالوا معنا مهدي. صح ولا لا؟ فرأوا تاريخها ما كان موجود، ما كان في أي شيء، ولا كان في أي شيء من الأحاديث النبوية حق الصلاة الزمانية في ذلك الفترة. بينما وقت خروج المهدي تكون هناك أحداث وفتن في كل أرض، والناس في يأس وقنوط من أن لا يرى فرجا، هكذا يذكر في الحديث. الناس في يأس وقنوط ويقول لك خلاص ما فيش فرج بعد كذا. وتقطعت الطرق والتجارات عند هؤلاء يدل على أنهم أصحاب علم، درسوا الصفات وكذا وعرفوها وتوجهوا عليها، توجهوا. فيأتون قالوا: ما الذي أتى بكم؟ قالوا أتينا في طلب هذا الرجل الذي تهدأ على يديه هذه الفتن. ولما يقول هذا الرجل دليل على أنها شخصية قد عرفت عندهم، هذا الرجل الذي قد عرفناه باسمه، قد عرفناه تأكيد، قد عرفناه باسمه واسم أبيه وأمه وحليته. حليته يعني صفاته كاملة عرفناها. فيتفق 7 على ذلك، يبدأ 7 يتفقون، قالوا خلاص نبدأ نتحرك من الآن. فيتحركون في الحرم يبحثون عنه فيطلبونه فيجدونه يدركونه. قالوا أنت فلان ابن فلان وأمك اسمها فلانة وفيك صفة كذا وكذا وكذا. قل أنت المهدي، وهذه الأحداث خلاص وما يرى أن تنتهي هذه الأحداث إلا بوجودك. يدل أيضا على أن عندهم علم شرعي بصفات المهدي، مش عشوائيين كذا أي شخص أتوا أخذوه من برا وقالوا يلا أنت المهدي، لا، عندهم صفات، أنت فيك كذا وفيك كذا وفيك كذا وفيك كذا، يعني حتى استبيان معهم يدل على استبيانات وصفات معروفة. طيب، ثم يقولون أنت فلان ابن فلان وأمك اسمها فلان وكذا. يقول إنما أنا رجل من الأنصار. ما معنى أنا رجل من الأنصار؟ لا، مش قضية اليمن. قديما الأنصار هم الأوس والخزرج الذين هم اليمانيون، لكن هنا كأنه إشارة إلى أنصار زمانهم، يعني أنا أتيت أناصر المهدي،
يعني أنا أتيت مع جماعة الأنصار الذين ينصرون المهدي، أنا أحدكم الذين يريدون ينصرون، ما أتيت من أجل البيعة، ولكن دعوني أدلكم على صاحبكم، دعوني أدلكم على صاحبكم. فيعني بمعنى على أنه هناك رجل فيه نفس الصفات وكذا وكذا وكذا، وأنا أظن أنه هو المهدي. فيبدأون يتجهون إلى الثاني، فيفلت منهم الأول ويذهب إلى المدينة، فيأتون إلى الثاني يطبقون الصفات وكذا، يجدون أن الصفات غير منطبقة غير وافية. قال فيرجعون إلى الأول يسألون عنه، قالوا قد لحق بقبر جده. فين قبر جده؟ المدينة. قد لحق بقبر جده، فيذهبون إلى المدينة. ثم بعد ذلك يأتون المدينة يقولون قد رجع إلى مكة، فيرجعون إلى مكة قالوا قد رجع إلى المدينة، وهكذا ذهابا وإيابا، وهكذا ذهابا وإيابا، حتى في المرة الثالثة بعد ما ينتهي يأتون في مكة بعد الحج، يحجون بيت الله عز وجل. هم هذه كلها بعد الحج، بعد الفوضى التي حصلت والاقتتال الذي حصل، هم يتحركون بعد مرحلة الاقتتال في مرحلة فراغ أمني، قرار أمني. عندها يسألون عنه، فيرسل المولى له في دينه، يعني صاحبه يرسل صاحبه إلى بعض أصحابه، فيأتون يعني بعد ما يرى أن الأمر خلاص انتهى، الكل يعني خلاص متفق عليه، يرسل صاحبه ويأتي إلى مجلس فيقول كم أنتم ها هنا؟ قالوا نحو من 40 رجلا. قال عدوا لي من خياركم وشيوخكم 10. ثم يقول كيف بكم لو رأيتم صاحبكم؟ قالوا لو نوى بنا الجبال لناويناها معه أو لنوانينها معه، يعني نحن مستعدين، أن يريد سلما قتالا كيف ما يريد احنا معه، بس المهم خارجنا، يعني أنهم في مرحلة ضائقة شديدة. قال فيعيدهم في الليلة التي تليها، يقول لهم غدا سآتيكم لل10 الذين أخذهم، ثم يذهب بهم في الليلة التي تليها فيلقون صاحبهم فيجلسون معه، وهناك يكون في بيته يكره على البيعة. ولهذا ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الآخر قال فيخرجونه من بيته وهو كاره، فيخرجونه من بيته وهو كاره. وهنا الإكراه هو عدم الرغبة وليس الإجبار، ما هو راغب فيها، يقول اذهبوا إلى فلان، روح إلى فلان، الدماء في آخر الأمر يقولون اسمنا ودماؤنا في عنقك إن لم تمد يدك نبايعك. يقول هذه الدماء اللي تسيل في الأمة كلها والفساد والله تتحمل أنت عند الله، لأن ما هي رايحة تخرج الأمة إلا بك، هذا أمر الله عز وجل عليه، فهو يخرج في مرحلة الكراهة فيخرج معهم. وأيضا كأنه يدل على أن بعض يعني السلاطين يحسون بأمره، فلهذا يقال له إن لم تخرج ضربت عنقك، يعني أن الأمر قد انفضح والجماعة يبحثون عنك. وهذا يدل، تذكرون الأثر الأول الذي قلنا فيخرج من المدينة هاربا فيبعث في إثره جيش، إذن هو في مرحلة مطاردة من قبل، وإذا أدركوه سيضربون عنقه، إذا أدركوه سيضربون عنقه، لكن الله عز وجل ينجيه كما نجى موسى. ولذلك حتى ذكر في بعض الأحاديث أنه عندما يدخل مكة للبيعة فيدخلها على سيرة موسى بن عمران خائفا يترقب، خائفا يترقب، يعني السيرة كذا. فيخرجون به فيتفق عليه 313 رجل فيهم نسوة، 313 رجل الذين يخرجون يبايعون بين الركن والمقام، وفيهم مجموعة منهم نسوة. ويقول عن هؤلاء المجموعة أسد بالنهار رهبان بالليل. ويقول أيضا عنهم لا يدركهم الأولون، لا يسبقهم الأولون ولا يدركهم الآخرون، يعني أن الذين أتوا من قبلهم لا يسبقونهم بأعمالهم، والذين أتوا من بعدهم لا يدركونهم، يعني أن أفضليتهم عظيمة على عدد أصحاب بدر وعلى عدد أصحاب طالوت الذين جاوزوا معه النهر. لا يفرحون بأحد دخل فيهم ولا يحزنون عن من خرج منهم، يعني لا يفرحون بالله أتى ولا اللي خرج، اللي أتى يا الله لما أتى الله يستر عليه كذا. نعم، ويعني هم أفضل قومهم في ذلك الزمان، أفضل قومهم في ذلك الزمان، يبايعونه بين الركن والمقام، بيعته لا يوقظ نائما ولا يهريق دما، يعني من شدة السلمية التي يخرج بها لا